اخوي عزوز، انا اترخص منك، ماشي؟ الخاطر اذا نزلت نخرب خاطري ما. لا لا لا، زحمة من عزوز. هو احنا من الله خربانين. لا لا لا، ابو عيب. حرب. ابو حرب، عيب ابو حرب. حرب. عيب. شنو زحمه؟ لا. عزيز. لا. جاينا. عزوز. شلون؟ اخوي عزوز، رحموا على والدك، يحجون على يطقون على شرفك تخفين. ابو حرب اذا شو اسمه يطير. انت غير تبعرض حالك حال الطلي. لو تجرح بالكلام جاك الخرا. ياك الخرا الولد، ايش فيك؟ خل الولد، ايش فيه؟ ابو حرب كانك ابو تشيز. ابو حرب يدقون على الحائط الصبح، شلون ابو تشيس؟ هو لا، خلي الولد يغني، خليك ابو حرب، انت ما عندك احساس، اي قاسم، انا هم عندك احساس. احساسه منه وهيك ابو حرب الحكم. انت منها محكوم. توقف على رجليك. اي. شنو من اوقف طبيعي؟ وانت من عندك صابع شلون الحصان؟ انت رجلينك شلون البطه؟ حرام هذا شيء. ابو حرب، تدري شو راح احكمك؟ تجي ورا الكاميرا، اسوي لك هذا كل ما تضحك. يلا. حلو؟ حلو بالحسين. احكمه النوب. ما يخالف. يلا. ايه. ها. انت هم تمارس الحياة اليومية مثلنا؟ شلون؟ وين الطيور؟ يوسف، نورت حبيبي. عباس، نورت. حرب، هسه انت اول ما تقعد من النوم الصبح شو تسوي؟ يفتحون ما يحار شلون الافخاذ. اول ما يقعد من لا، غير والله احتياج. شوف بالخوه، لا لا، عوف الشقة شامية بتاعت امك، حلو يلا. لا، شوف. دربات لا تلجم. لا لا، رافع لي فوق. الله ساعة. كذاب كذاب، هذا جاروب نساء وقاصه. ايه اخوي، يقول. حرب، ابو حرب، هالمرة ذا حكمك ماكو الا خليك شقد دشداشه. عادي، هو وراها شقق. لا، تدري شنو، اذا ضاع يدور عليه مهند الهند ابو المحيبس. ارحبوا شباب، ارحبوا شباب. اي، بزونه. عزيز، بيه كلش حلوة، في طبيعة كلش حلوة، من يوقف قلبه مو بنتالات ينفخون بعزه شلون التكتوك. نايف نايف، الله يطيح حظك نايف، ولك نايف.